Coucou la famille، ان شاء الله تكونوا ملاح. انا راني مليحة والحمد لله يا ربي. سوال عليكم نتوما، ان شاء الله تاني تكونوا ملاح. La vidéo تاع اليوم ما راهيش همسة زوجيه ولا روتين ولا، نظرا للطلبات، ماشي بعض الزبائن، كل الزبائن اللي جاو ليا في الواتساب، اللي جاو ليا في الانستغرام، قال لك يا ام نور تعيشي ديرنا une vidéo هاد المرة، خما ديرنا كل مرة produit، واش عندك كاع المنتجات اللي تهبطيهم كابا. الناس اللي دخلوا جدد نقول لكم مرحبا بكم في القناة تاعي. انا ام نور، نخدم المنتوجات الكابا من اسبانيا، امريكان وفرنسا. هادوما les trois pays اللي نخدم معاهم بزاف، ونهبط كابا نجيبو من laboratoire بالذات تاع les grandes marques: Uriage، Bioderma، Noreva، SVR، Avène، CeraVe، Ordinary، يعني les produits originaux، parce que les produits كيما هادو راهم معمرين، بصح ال contrefaçon راه معمر. انا عندي الحمد لله نخدم مع les pharmaciens اللي يخدموا الكابا، يعرفوني كاع، نخدم مع les cosmétiques اللي يخدموا الكابا. و concernant اليوتيوب، الله يبارك، ça fait عندنا عامين، 2 ans وحنا نخدموا. الناس اللي شراو عليا وشافوا un bon résultat، ما نطلب منكم والو، نطلب منكم اليوم كاع المتتبعين تاعي الاوفياء تجوا في les commentaires وتحطوا كل وحده واش كان عندها منتج وكيفاش كانت التجربة تاعها معايا كخبيره او كاستشاريه في العناية بالبشره، باش تفهموا انا ما نبيعش les produits باش نبيع كيما ما يديروا، هذه هايلة وهذه هكا. Non، انا دخلت قريت استشارات العناية بالبشره عند عده دكاترة من دبي، الامارات والسعودية ولبنان. Dernièrement، اخر zoom اللي كنت نديرو الحمد لله كملناه تاع مصر، طبيب مصري تجميلي معروف كبير، ومن بعد نقول لكم اسمه راح تتبهروا ونوريكم bien sûr l'attestation، c'est tout à fait normal. Donc درنا على العناية بالبشره وبزاف امورات ومشاكل البشرة وما هي وما غير هذا. Donc راح يكون عندنا فيديوهات باذن الله، سلسلة لروتينات البشره، العناية بالبشره، c'est quoi، وش هو المشكل تاعك، وين واش يجي، كيفاش نحبسوه، كيفاش نعالجوه، كيفاش ما يعاودش يولي. راح نفهمكم بالورقة والستيلو وتولوا تقراو معايا. Donc قلت لكم déjà من قبل وجدوا les carnets والستيلوات، OK؟ راح تولوا كاع باذن الله استشاريين العناية بالبشره باذن الله عز وجل. حنا نخدموا غير بربي سبحانه. Donc حاجة واحدة اخرى، هنا عندنا كامل المنتجات اللي راهم متوفرين، حبه حبه حبه، جبت حبه حبه، ولكن كل منتج شحال فيه. كيما هذا Uriage عندي منه 20، كيما هذا عندي منه 5، كيما هنا عندي منه زوج، هذا عندي منه 10 حبات. كل واحد شحال عندي منه، parce que الله يبارك الله يبارك كاين بزاف les pharmaciens، les cosmétiques الكافا شراو عليا. Donc واش قعد لي جيت نوريكم. هذه السلعة عندها شحال اللي دخلت البنات كاخر مرة، بعد ما عاوش دخلت، ما كانش عندي بك الوقت باش ندير لكم، كنت لاهية شوية مع زوجي، وعلى بالكم المشكل اللي كنا فيه تاع الظرف الصحي. ربي ان شاء الله يشافيه ويعافيه ويرجعوا سالم غانم يا رب. Donc انا اضطريت باش نبعد شوية على البيع وال cosmétique وهذا النوع من الفيديوهات، ولكن الحمد لله راني عاودت رجعت، والعودة ميمونة كما يقولوا، والعودة موفقة ان شاء الله، لانه لظروف لازم عليا نكمل في مشواري اللي بديت فيه كاستشاريه العناية بالبشره، ال skin care، OK؟ Donc نبدا نوريكم كل منتج وش يصلح المنتج هذا. بك حبيت نقول لكم ملاحظه، راح يكون كاين زوج فيديوهات، OK؟ Deux vidéos. واحد عاودوا دخلوا لقناتي هذه الا كنتوا فيها تلقاو فيديو واحد اخر، هذا الفيديو تاع المنتجات الفرنسيه، اما الفيديو الثاني مفصل للمنتجات المغربية الاصلية، السعر تاعها تاني في متناول الجميع، كيما النيله، طين بالعكر الفاسي، مرطب الشفاه، كريمات التصبغات، كريمات تاع les varices، كريمات رفع الشهوة الجنسيه، ما الى غير هذا بزاف، يعني تاع المروك اصلي. على بالكم بلي نخدم بزاف مع المراركه. Donc تاني بصح ما نقدرش نديرو مع هذا الفيديو كاع المنتجات، parce que راح يجي فيديو فيه زوج سوايع. Donc خليت فيديو juste مور هذا نخبطكم فيديو واحد اخر، يعني راح ننزل زوج فيديوهات باذن الله في نفس اليوم. كونوا في الموعد، OK البنات، باذن الله عز وجل. Donc البنات واش راح نقول لكم؟ راح نبدا نوريكم كل منتج ونسيي بالمختصر نقول لكم واش يدير، OK؟ نقول لكم واش يحتوي واش يدير، وانتم ديروا des captures écran وبعثوا لي في الواتساب. وين راه الواتساب تاعي؟ في اول تعليق، ال commentaire الاول، في اول تعليق، ال commentaire انا نكومونتي فيه، اول تعليق تلقاو رقم الواتساب ورقم والانستغرام تاعي. ارواحوا ديروا لي les captures écran، شحال راكي حابه، وحده وحده، واش راكي حابه، زوج منا، تفهمي مع اختك واش حبيتي تدي تعاودي تقلبي البيع مع جيرانك كيما راهم يديروا كاع، مع البنات خالاتك في la fac، واش حبيتي راني هنا باذن الله. بعتي لي الاسم، اللقب، العنوان، رقم الهاتف، باش ما تطولوليش بزاف parce que عندي بزاف les messages الله يبارك، ما نقدرش واش راكي واش راني وعندي استشاره، نسيي نجاوب غير على اللي باينين. donc capture écran، اسم، لقب، رقم الهاتف، وقولي لي واش راكي حابه ال commande، ديري les captures écran ولا سميهم لي parce que les produits تاعي نعرفهم. وانا يا 24 ساعه، غد من داك الصباح نبعث لكم كاع les commandes تاعكم. donc vers 2 jours ولا كاع يكونوا عندكم les commandes تاعكم باذن الله عز وجل. التوصيل 58 ولاية لباب المنزل، ما تخافوش، يحقكم حتى عند باب الدار. اللي تحب تروح للمكتب تروح للمكتب، يا ليدين تجيبهم كيما تحبوا. d'accord البنات؟ donc انا وريت لكم برك في اول تعليق، commentaire الاول، تلقاو رقم الواتساب تاع ام نور وتلقاو الانستغرام. اللي عندها انستغرام تجي في الانستغرام، هي من احسن حل واتساب ولا فايبر. OK البنات، parce que الانستغرام راهو ثقيل بزاف، بصح الواتساب والفايبر راني toujours فعاله فيهم. اللي ما نجاوبش عليها في الفايبر تجي الواتساب. OK البنات، باذن الله. يلا على بركة الله نبداو البنات، نبداو ب les produits وكل produit واش يدير. donc نبداو حبيبات قلبي. عندنا اول حاجة نبداو فيها هما les crèmes solaires، puisque رانا في الشمس، الشمس هذيك القاصحه، بالكم الشمس. alors هضرنا على اشعه الشمس واش يقدروا يديروا، يعني ال UVB وال UVA، اشعه تاع ال UVB وال UVA واش يقدروا يديروا لنا تجاعيد، يديروا لنا تصبغات، يديروا لنا يكون عندك الحب، كي يروح الحب يخلي لك des cicatrices، مع الوقت يغماقوا la couleur تاعهم تولي marron foncé. d'accord؟ تقولي لي سبحان الله les cicatrices تاعي زايدين يغماقوا ما يروحوش. يديروا لكم تجاعيد تحت العين، يديروا الهالات السوداء، يديروا لنا le cancer، يديروا لنا ليكزيما، ويديروا لنا ال psoriasis. هذا كاع يديروا الشمس. alors معلاش ديروا الشمس؟ لأن الشمس هي عبارة عن محفز لمادة الميلانين التي تفرزها الخلية الميلانينية، OK، اللي تجي تحت l'épiderme، طبقة épiderme وال derme، بيناتهم واحد كاين خلايا ميلانينية هم اللي يفرزوا الميلانين المسؤول على التصبغات وعلى جميع مشاكل البشرة. شكون يحفزها باش تخرج؟ هو الشمس لما تكون الشمس ضاره. donc علاش les crèmes solaires داروا لنا ال UVB وال UVA؟ لانه هادوما راهم ضارين. donc la crème solaire توازن اشعه الشمس وما تخليهاش تدخل كامل للبشره، donc تدخل شوية منها، تمتصها، تحولها ل vitamine D، لاننا محتاجين vitamine D في la peau تاعنا. وعلى بالكم كاع اللي ما عندهمش vitamine D عندهم تساقط الشعر، عندهم هشه الاسنان، الاسنان تاعهم يخرج فيهم des taches بيوضه. كي تكون تضحك تشوفي سنيها فيهم des taches بيوضه ولا تشوفيهم transparents ماشي بيوضه. تقول لك انا نبروسي السنيه بصح السنية صفوره. donc c'est le problème de vitamine D. donc تقول لك نوض مع الصباح عظامي كاع يسطروا عليا، لازم لي ساعة ولا باش نقدر ندير شغلي. donc c'est le problème de vitamine D. donc كي يكون نسبه ال vitamine D غير متوازنة في الجسم تاعنا، اما مرتفعة او منخفضه، donc راح يصيرنا كاع هاد المشاكل. جات كريمة الشمس باش تفري لنا كاع هاد ال problème. donc عندي la crème solaire Vichy plus 50، oui ma fille، donc plus 50، OK، هاي لك UVB UVA، OK، تستعمل حتى للاطفال. donc les crèmes solaires اللي مكتوب فيهم الاطفال معناها يستعملوهم الكبار والصغار. سمعوني مليح هاد النقطه. les crèmes solaires اللي ماشي مكتوب فيهم enfant ما يستعملهمش l'enfant، يستعملهم غير الكبير. attention، mais هادية يستعملوها les crèmes كبار وصغار. donc اللي عندها les enfants باش ما تشريش تاعهم وتاعهم، كيما انا ما ديروش. هذه تاعي تقطعت، ها هذه déjà ني استعملت نصها parce que عندها شحال من لحقتني السلعه. هذه تاني تاعي مقطعه، هذه تاعي. donc انا ندي بزاف les crèmes solaires، ندي 4 5 6 ليا لبنتي. اصلا انا على جال يديا باش ما يكحلوليش، شوفوا الله يبارك. donc ندير la crème solaire. donc عندنا هديه 200 ml Vichy، الله يبارك، 200 مليلتر، شوفوا شحال كبيره، فقط ب 320 الف. d'accord؟ OK les filles، هذه دارت 320 الف، قرعه كبيره، يستعملوها الكبار والصغار. la marque originale testée dermatologique من عند laboratoire Vichy. ديروا capture écran لا حبيتوها. راح تسقسوني شكون هو المسؤول عن انتاج vitamine D. المسؤول عن انتاج vitamine D بتحفيز من اشعه الشمس هو الكوليسترول النافع للجسم. بعد نفهمكم الناس اللي راهم يبيعوا les produits كابا، parce que ولاو كاع يهبطوا les produits كابا. ديروا شوية des formations، بعد روحوا بيعوا، ماشي ها ولا غير جاب لي هذه راجلي. على بالكم البنات، هذه فهميهم واش فيها، واش ما فيهاش، واش دير وعلاش، وين تدخل. فهميهم باش يفهموا، parce que هما ما يحوسوش يشريو برك، الزبون ولا يحوس يفهم، هذا من حقه. الله راح نطرقوا بزاف عفايس قلت لكم. alors عندنا هادي ça y est حكينا عليها، c'est bon. باش نروحوا بشوية parce que عندنا بزاف المنتجات كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله نسيي الفيديو ما يجيش طويل يا رب. عندنا la marque اللي تحبوها كاع، محبوبه العالم، la marque Noriva plus 50. هادي c'est une crème solaire plus 50 invisible، ما تبانش كامل، ولكن الحاجة المليحه فيها c'est que انه فيها الداخل des vitamines مغذيه للبشره زائد une crème hydratante، يعني هذه الحاجة المليحه، d'accord. كيما انا هذه ديتها خليتها لوجهي مع Uriage الصفراء، parce que قريب تخلص لي Uriage، وهديه لبنتي ويديا ورجليا، parce que مع البحر et tout على بالكم نبرونزيو، donc j'évite كامل، surtout رقبتي. الا فات حالت لكم رقبتكم ça y est. باش يكون في علمكم، هذا الفيديو درتو على 4 ايام، 4 ايام والسلعه محطوطة هنايا، وانا كل يوم ندير une partie، كل يوم ندير une partie باش قدرت نكملها كامل. alors عندنا alors Noriva، d'accord، دارت 350 الف، دارت 350 الف. شوفوا les crèmes solaires عندي ما يفوتوش 350، يعني ما تروحوا ال pharmacie تلقاوهم 400، 500، 600، وانا عارفه لا l'original لا والو. انا نهبط الكابا والغاليه عندي كاع 350، الحمد لله يا ربي. عندنا la marque SVR، la marque SVR اللي تحبوها كاع، plus 50. donc هادي c'est un soin، هادي علاج للبشره زائد une crème solaire plus 50. donc هادية، d'accord، راكم تسمعوا فيا، شوفوها مليح. alors هادي ما عنديش منها بزاف، هادي spécialement pour la peau اللي بزاف معرضه للشمس، خلاص tellement تعرض راح تتباغ، راح تكحل، راح دير des cicatrices، cicatrices تاع الخمار تاع. هادي فيها une protection عاليه، وباش تحسوا، باش تعرفوا بلي original، شوفوا الباطا كيفاش مكتوبة لداخل. تشوفوا la notice كيفاش مكتوبة لداخل، هاي لك واش معناتها original، parce que هادي تاعي بيا قطعتها بنتي. شفتوا يا البنات؟ alors هادي يقدر يستعملها حتى l'enfant معاكم، OK. هادي ما تستعملش pour les enfants، هادي résistance à l'eau، d'accord. donc هادي résistant à l'eau، c'est-à-dire تدخلي دوشي ولا تعرقي ولا تدخلي داخل الماء ولا تقعد في وجهك، ما تخافيش كي تتوضاي ولا تروح لك ولا عادي. en même temps تشد لكم بزاف، تشد لكم 6 heures في وجهكم. هادي Noriva كيما فيشي تشد لكم بزاف في وجهكم، d'accord. تاني résistant à l'eau، باش يكون في علمكم، هام لي كاع جبتهم لكم تاع الماء والعرق، وما تخافوش كاع ما تروح لكمش كامل. donc c'est bon، SVR دارت، هاي ليك البنات، دارت 350 الف، d'accord. هادو هما les crèmes solaires. اخر كريمة الشمس عندي اللي هي اخر ما توصلت اليه التكنولوجيا وتوصلوا اليه اطباء الجلد من اختراع la crème solaire. هذه c'est une crème solaire تجي عبارة عن هكذا stick، ديروها في la peau تاعكم هكذا، تمتم تشربها 5 دقائق، ها هاي بدات تنشف، تشربها la peau تاعكم وتولي ما تبانش. هذه c'est une crème solaire البنات تاعي، ما تخافوش البنات، هذه تاعي crème solaire. الناس اللي ما مش حابين يخرجوا لهم تجاعيد، crème solaire خاصة بالتجاعيد والتصبغات، كي ديريها ما يفرز لك la mélanine ما والتجاعيد تاعك ما يخرجوا لكش، والتكمشات تحت عينيك ولا في وجهك تاني ما يبانوا لكش، وتحميك plus 50، plus 50، plus 50 كيما راكم تشوفوا من الشمس. OK البنات، راني نسي نوريها لكم، هاي لك plus 50 البنات من الشمس و résistant à l'eau، d'accord، وتحميكم من الاشعة الزرقاء، c'est-à-dire les ultra UV، c'est-à-dire ال bleu تاع التليفون، تاع التلفزيون، تاع مع العشية كامل، هذاك الضوء الازرق هذاك اللي يجي برا. donc هادو كاع تحميكم منه باش la peau تاعكم تقعد une peau جميلة جدا. donc هذا دار 350، 350 الف. واش نقول لكم، يشد لكم صيف كامل. لا بالك تحقروه، طلعوه وهبطوه، راهي مع بسم الله بسم الله، راهي معمره كامل. البنات هذه كامل راهي معمره، باش تفهموا راهو معمر البنات. ديري شوية منه، ديريها فوق عينيك، فوق شواربك، حاشاك في المنطقة الحساسة تاعك كامل، تحت توابقك، حاشاك في المؤخره، ديريه فوق عينك كامل باش ما تدبغلكش وما توليلكش marron وما تبرونزالكش. ديريه tout le tour كامل على الخمار تاعك باش ما يجوكش les cicatrices تاع الخمار. يا ودي راهي ضربه هذه اللي ما داتهاش راهي ضربه. شوفوا هاد الزوج راهم ضربه، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. alors كملنا من les crèmes solaires البنات، دوكا ديروا les captures écran باش نعاودو نروحوا لحاجة واحدة اخرى. alors البنات نروحوا للغسول تاع الوجه اللي دومونديتو كامل. عندي غسول تاع الوجه الباطه الكبيرة تاع 200 مليلتر، الله يبارك، دارت Uriage، d'accord البنات، testé dermatologique، testé sous contrôle dermatologique، كنت تقراو فيها testé sous contrôle dermatologique، d'accord. تستعمل للبشره، للشعر، وحتى للجسم، d'accord. يداويكم وينقي لكم اي حاجة فيها des microbes ولا ويفتح لكم البشرة تاعكم. دار 350 الف Uriage l'original. ما عنديش منه بزاف، قعدوا لي منه 6 حبات parce que انا ديت زوج حبات، donc قعدوا 6 حبات برك. دار 350 الف غسول Uriage، ديروا capture écran اللي تحب تشريه. alors البنات بعد ما تكوني شريتي les crèmes solaires هادو اللي راكي تشوفي فيهم البنات، ça y est، غير تروحي لتحت ال parasol تاعك ولا تدخلي ال bungalow تاعك ولا تدخلي للدار من الخدمه، خدمتي كاع، تحسي la peau تاعك سخونه، تقولي لي ما يلهبه. donc هذيك السخونيه تولي حموريه، الحموريه يوم 3 4 تولي دباغه. الا كنتي دايرة الخمار يجوك des cicatrices، ما كنتش دايرة الخمار يجوك des plaques، يجوك نقاط بنيه، يجوك تحت عينك تولي marron، يجوك تكمشات، la peau تاعك تولي ناشفة جافه. جابولكم هاد la crème après solaire، بالعربية ما بعد التعرض للشمس. غير تدخلي من الخدمة ولا مش من البحر ولا تحت ال parasol تاعك، تحليها بنتي، ديريها هكذا بنتي. هذه تاعي، ما تخافوش، تاعي انا وبنتي، على بها نستعمل. ديريها بنتي، ديريها في كامل la peau تاعك، ديريها في يديك باش يبقاو بيوضه وما يكحالوش. هذيك الحموريه hop تروح وتولي البرد، شوفي تحسوا البرودة راهي في يدكم. donc باش تبرد لكم البلاصة وما تتباغلكمش ديك البلاصه، وديروها في وجهكم باش ما يتباغلكمش. c'est une crème réparateur، تصحح لكم واش راح تضرر لكم الشمس la peau تاعكم ولا وجهكم. دارت 350 الف. هذه بالذات لازم كاع تكون عندكم هاد la crème جديدة اللي اخترعوها، يعيطوا لها la crème après solaire. كاينه عند ميستيلا، كاينه عند Uriage، وكاينه normalement عند Avène. ما كاش بزاف اللي عندهم هاد النوع تاع les crèmes après solaire، ما بعد الشمس، حتى تتمكنين من علاج تصبغات اللي يجوك بعد الشمس. voilà les filles، دار 350 الف. هذه ما عنديش منها بزاف، هذه عندي منها 6 حبات. هذه c'est une crème، OK، سمعوني مليح، معالجة الناس اللي عندهم الحب في وجههم ولا les cicatrices تاع الحب ولا عندهم les points noirs ولا عندهم les points blancs في وجههم، نقاط في نيفهم ولا في وجههم ولا مسامات ولا الحبوب ولا، هذا علاج intensif، c'est-à-dire مكثف، غني بالفيتامينات اللي تحتاجهم البشرة تاعكم حبيبات قلبي باش تداويوها. voilà، c'est هاي ليك، قراو مليح، ها peau à imperfections، معرضة للمشاكل والحبوب، anti-marques، مضادة les cicatrices، OK، تليسيلكم la peau تاعكم، d'accord، تيدغاتيكم la peau تاعكم، تقشر لكم وتبيض لكم. منتج 6 في 1. هاوليك كيما راكم تشوفوا دارت 400 الف البنات، دارت 4000 دينار، دارت 400 الف البنات. منتوج 6 في 1، 6 علاج ست اشياء في la peau تاعكم. من العلبة الاولى راح تشوفوا une bonne efficacité البنات. voilà، هذه دارت 400 الف. الناس اللي معالجين حابين يبيضوا، ينحوا الحب، les cicatrices، les points noirs و les points blancs. Voilà, Noriva testé sous contrôle de laboratoire dermatologique. Alors, دوكا كاين الخير. Alors عندنا هادوما نقدروا نقولوا يتمشاو كيف كيف. Alors هذا c'est un soin لتحت العينين، c'est un soin testé. هاي ليك ophtalmologique من عن طرف اطباء الجلد. هذه c'est une crème اللي عندهم la peau تاعهم تحت عينيهم تقول لك ناشفة مجلده مكمشه تحت عيني، خاصها الماء، مقشره، فيها القشور. هذا علاج تحت العين رائع، يستعملوه الرجال ولا النساء، خاصة اللي يتعرضوا بزاف للشمس، يصرى لهم جفاف جفاف، من بعد تصرى لهم دباغه، من بعد la peau تاعهم شغل دير فراغات، تهبط، تتعظم، ما توليش معمره تحت عينهم، شغل تولي معظمه. donc هذا علاج تحت العينين ننصحكم به يا البنات. ال prix تاعو في متناول الجميع، دار 350 الف برك. c'est un produit original testé sous contrôle dermatologique و sous contrôle ophtalmologique، يعني من اطباء الجلد واطباء العيون. il est magnifique يا البنات، il est plein. شوفوا البنات، ها قراو، ها لك ها les vitamines اللي تحتاجهم العين ماشي البشره. OK، شوفوا البنات، بسم الله ما شاء الله، هذا المنتج رائع رائع رائع. انا بديت ندير فيه البارح في عينيا parce que انا يعني نشد بزاف التليفون على جال les commandes، على جال المونتاج، على جال la chaîne YouTube تاعي، donc حابك حسيت عينيا نشفوا، donc راني بديت في هذا المنتج الرائع اللي ننصحكم كامل به. هذا يجي صغير والكبير تاعو، d'accord. هذا منتج teinté، يجي teinté، une teinte تاعو رائعه، claire la teinte تاعو. شوفوا كيفاش تتوالم البيوضه، les brunettes، الكحالش، la teinte تاعو. شوفوا كيفاش البنات la teinte تاعو هايلة رائعه. شوفوا سنوريكم، شوفوا la teinte تاعو شحال شابه، claire، on dirait كاع ما تبانش، au même temps تولي la peau تاعكم، شوفوا كيفاش شابه، تبرق، شابه. فيها SPF، يعني فيها كريمة تاع الشمس مرطبه. سمعوا مليح، وراهي البطا، عفوا، anti-rougeur، اللي عندهم الوردية واللي عندهم ليكزيما واللي عندهم وجههم يحمار، هادي تداوي لهم الحماريه والورديه والاكزيما تاع la peau تاعهم. OK، اللي عندهم la peau تاعهم ساعة على ساعة تخرج لهم الحب، الحب يروح ويجي، الحب يروح ويجي، تداوي لهم تاني الحب. c'est un traitement magnifique، دار فقط 350 الف. فوق هادشي فيها la crème CC وفيها la crème UVA UVB، voilà، تاع الشمس، une crème solaire تاع الشمس، يعني 4 في 1، 350 الف. وهذه تاني تاع العين ب 350 الف. alors دوكا نروحو للمنتوجات CeraVe في l'original. عندنا هاد le lait hydratant، d'accord، اللي فيه 3 essentiels les acides، les acides céramides، les acide hyaluronique وال niacinamide. donc هاد les 3 acides essentiels لترطيب البشره، الجسم، المناطق الحساسة والوجه. اللي حبت la peau تاعها تولي رطبه حنينه، تنحي الحب رقيق، تنحي ديك الخشونيه، تنحي هذوك القشور، ترجع repulpée هكا معمره، رطبه، طريه، ننصحها بهذا الحليب. ما عنديش منه بزاف parce que انا ديت déjà وحده ليا ولبنتي. donc elle est magnifique، وال prix تاعها 450 الف برك، l'original ب 450 الف. شوفوا كيفاش تفيقوا لها بلي original، شوفوا l'emballage تاعها وشوفوا لتحت le tampon تاع فرنسا وهاولك l'étiquette تاع فرنسا. donc c'est original البنات، دارت 450 الف. CeraVe معالج لجميع مشاكل البشره. اما هذه البنات اللي عندهم جلد الاوزه، d'accord، كي تروح تنحي بال Gillette la peau تاعها تولي فيها الحب، la peau تاعها تحمر، ما توليش lisse، la peau تاعها ترجع فيها النقاطي، المؤخرة تاعها حاشاكم على العام فيها الحب، jamais تلقى مؤخره رطبه هكا ملساء، jamais. ها le corps تاعها فيه الحب، فيه الحروشيه، فيه جلد الاوزه. هذا علاج لجلد الاوزه à base de salicylique، d'accord. c'est une crème معالجة للحبوب، القشور وجلد الاوزه وحبوب المؤخره. voilà البنات، هاوليك دار فقط 450 الف l'original يا البنات، حتى تعالج حبوب اللي عندها la peau تاعها ناشفة وفيها الحب. voilà، هاوليك للبشره والجسم، فيها 3 essentiels. alors فيها اليوريا، OK، وفيها ساليسيليك. وفيها ال céramide و l'acide hyaluronique. هضرنا على هاد les trois essentiels acides لتغذيه وعلاج وترميم حاجز البشرة المتضرر. voilà البنات، donc اللي عندها حب ننصحك به يا البنات. شوفي بعد الاستعمال تاعو وراكم كيفاش la peau تاعكم تولي lisse، تولي رطبه، تولي بسم الله ما شاء الله. هذه يا البنات لازم تكون عندكم، خاصة المتزوجات اللي يحب la peau تاعها تولي كي طرية كي تاع les bébés. donc دارت 450 الف. راح نكملوا حبيباتي في سلسلة المنتوجات. عندنا هاد la crème، عندي منها حبه واحدة برك بالبنات. هذه c'est une crème hydratante et réparatrice، مرممه والمعالجه للبشره، la peau تاعكم، d'accord، للوجه تاعكم. اللي عندهم la peau تاعهم ناشفه، la peau تاعهم دير قشور، la peau تاعهم فيها الحب، la peau تاعهم مكمشه ماشي طريه. donc هذا c'est علاج. عندي منها ماشي سخريبه، عندي منها زوج حبات برك. هذه عندي منها زوج حبات برك، دارت 400 الف البنات، دارت 4000 دينار، دارت 400 الف البنات. اللي حبت vraiment une crème شابه، la marque CeraVe غنية عن التعريف، وفيها une crème solaire تاني لداخل. d'accord، حتقولوا لي واش فيها؟ bien sûr فيها ال céramide، niacinamide و l'acide hyaluronique. يعني اللي عندهم المسامات ولا الحبوب ولا la peau تاعهم فيها الدسه، هاد la crème راح ترجع لكم نضاره للبشره، الوجه للبشره. d'accord، هادو ما يستعملوا الوجه والجسم، هادي تستعمل الوجه. OK البنات، d'accord. دوكا نروحو لهذا الرباعي الخماسي اللي راكم تشوفوا فيه. alors اللي عندهم تصبغات، اللي عندهم المش، عفوا، اللي عندهم النمش تاع الشمس، بقع بنيه، des plaques، تصبغات، كلف، نقاط بنيه، ما الى غير هذا. قلنا العلاج تاعهم لازمنا مقشر ال glycolic acid Ordinary، اللي كي ديرو هكا هاك تعمر الرغوه تاعو، تشوفوها هاك طالعه الرغوه وتطول باش تروح. هذا صاحبكم، حبيبكم، حنونتكم، عائلتكم. هذا ينحي الكحوليه تحت وابقكم، كحوليه حاشاكم في المنطقة الحساسة، اللي عندها ركيبها كحوله، اللي عندها جلد الايوزه، كي تنحي تيبيلي تجيها الحب. donc هذا كل يوم في الليل تمسحي به هذوك الرجلين تاعك ولا فخاتك بلاصة فيها جلد ايوزه، ساعة من بعد ديري la crème اللي وريتها لكم مقبله، اللي spécialement تاع جلد ايوزه، وروحي وري لي la peau تاعك كيفاش تولي تبرق، تقولي درتي لازير. هذا ينحيكم les cicatrices تاع الحب، خوكم حبيبكم كل حاجة. هذا القشرة تاع la peau تاعكم وتروح ريحه العرق وتروح. اللي عندها la peau تاعها فيها دسه ما تبرقش، تجيش هكا تبرق في la peau تاعها، هذا يرجع لك la peau تاعك تبرق. اللي عندها des cicatrices، des taches، كلف، تصبغ، هذا يقشر لك. c'est حمض الفواكه بنسبة 7% فقط، ما تخافوش، حتى المرأة الحامل والمرأة المرضع آمن عليها parce que فيه 7%. المقشر الأحمر لا لا، بصح هذا ما عليه. donc قلنا اللي عندها تصبغات تغسل وجهها، يا اخي هدرنا. OK، دير نايسيناميد اللي يحبز افراز الميلانين وصعود نسبه الميلانين اللي يحدث لكم تصبغ من داخل الجلد لخارج سطح البشرة، اللي يجيكم des plaques ولا des cicatrices، ولا كل وحده واش يجيها شكل التصبغ. donc هذا يكسر هذاك الرابط. النياسيناميد دار 390 الف، والنياسيناميد يغلق جميع التقابي، اللي عندها مسامات في la peau تاعها، اللي عندها الحب ساعة ساعة يخرج لها الحب، اللي عندها الحب رقيق، اللي عندها الحب كبير، اللي عندها حب متوسط، اللي عندها تصبغات، اللي عندها la peau تاعها ما تبرقش فيها الدسه. نايسيناميد دار 390 الف، والله غير يعالج لكم كاع هاد المشاكل. واللي داو عليا بنفسكم قولوا لي في les commentaires الراي تاعكم في المجموعة اللي راح نوريها تاع التصبغات. نايسيناميد ديري هو الاول 390، موراها la crème anti dark spots مضادة للتصبغات والكلف. OK، يعيطوا لها d'épiderme، يعيطوا لها d'épiderme. سامحوني دخلتني appel. d'épiderme دارت 400 الف. هاد la crème عجيبه، وين عندكم تصبغ وكلف تقشروا طيروا. OK البنات، donc عندكم اللي عندها التصبغات ولا الكلف ولا كحوليه ولا الدسه، تبدا بالنايسيناميد، 2 دقائق من بعد ديري هاد la crème. OK c'est bon. ومن بعد موراها ديري في الليل، كل يوم في الليل مسحي وجهك بال glycolique acide. دار 500 الف، عندي القرعة الكبيرة تاع 240 مليلتر. OK، دار 500 الف، l'original الحر. وزوج مرات في الاسبوع ديري المقشر الاحمر، le peeling solution، في وجهك في الليل، خليه 10 دقائق وغسلي وجهك باش تقشري كاع هادوك التصبغات وهادوك الكلف وهادوك المسامات وهادوك اثار الحبوب والحبوب الرقيقة وكل حاجه. هاوليك المقشر الاحمر الحر l'original اللي راهو عندي، شوفوها احمر original. donc دار 390 الف المقشر الاحمر، 390 ألف نيايسيناميد، 400 ألف كريمة تصبغات مضادة للكلف، 500 ألف، 500 ألف ال glycolique acide. وآخر حاجة نوصيكم بها، تختاروا une crème hydratante وديروها في la peau تاعكم ثلاث مرات في النهار، un traitement pendant 3 mois، وتتهناو من التصبغ والكلف ومشاكل الدسه اللي في la peau تاعكم، خاصة الترطيب. قد ما تكون une crème hydratante originale، غنية بالفيتامينات، غنية ب les acides، غنية بالفيتامينات C، راح يكون تفتيح للبشره تاعكم. OK، ودوكا راح نشوفوا كريمات الترطيب، ترطيب وتغذية وترميم وعلاج مشاكل البشرة، 4 في 1 في كريمة واحدة. وكل وحده حنقول لكم المزايا تاعها وانتم خيروا واختاروا. ديروا في بالكم لان ديت كاع عيتين منهم زوج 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 زوج، parce que les crèmes hydratantes راهم ناقصين، السلعة ماشي حنهبطها، وام نور راهي رايحة ان شاء الله vacances لمدة un mois، donc راح تتوحشوني وراح نتوحشكم. بصح نسيي نليفري لكم كاع les colis تاعكم ومن بعد نقلع ان شاء الله، عندي البلاد عند عجوزتي، ومن بعد موراها نروح vacances ان شاء الله الا كتب ربي سبحانه. نبداو ب la crème المعروفة الغنية عن التعريف، la marque Avène. c'est une crème pour visage et corps. اللي ما عندهمش مرطب الجسم، ما عندهمش باش ما يعرفوش مساكن بلي لازم le corps تاعهم يترطب، تنوض مع الصباح تدوش وتلبس حوايجها والله ما ترطبوا، ما عندهاش باش ترطب المنطقة الحساسة تاعها. c'est un lait، d'accord، nutri-fluide، تخلي la peau تاعكم شابه، la couleur تاعها شابه، ويرطبها ويغذيها ويعالجها. OK البنات، pour les enfants et pour les adultes، اللي عندها les bébés ولا les enfants، la peau تاعهم فيها ليكزيما ناشفه، psoriasis، la peau تاعها ناشفه، لحمها ناشف، يدير قشور، يدير طبقه بيضاء، الوجه تاعها ماشي شباب، ناشف، ماشي hydraté، ماشي مغذي. هاي لك، شوفوا شحال كبيره، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، فيها 200 ml. بشحال؟ ما عنديش منها بزاف، دارت 350 الف. OK، la crème اللي ديما نقول لكم لازم تكون عندكم، دوك نديكم ال salle de bain تشوفوا شحال عندي منها. فيها beurre de karité، فيها زبدة الشيا، فيها l'acide hyaluronique، معمره ب l'acide hyaluronique. هضرنا على l'acide hyaluronique واش يدير، يعمر la peau تاعكم، يرطبها، يغديها، يغوبولبي، ينفخها، يرجعها معمره la peau تاعكم، يعاود هذاك التجاويف وهذاك العظم يعم، ما شاء الله. وفيها ال H2O complexe، يعني واش راح تزيدوا فوق هادشي؟ une crème غنيه، قراو crème d'eau riche، ندير لكم اكو تقرا فيها d'eau riche، غنية بالماء المعالج المليء بالفيتامينات. هاد la crème hydratante دارت 300 الف، 3000 دينار، تمد لكم un éclat، la peau تاعكم تولي تبرق وزيد nourrie، c'est-à-dire تغدي كيما انت تاكلي الكبده واللحم، شتيك تولي قوية وتخدمي وما تعياش نفسك. la peau تاعك تمدي لها التغذية تولي نظيره، على بها تمد لك un éclat كيما راهي مكتوبه. OK، دارت 3000 دينار، ديروا capture اللي تحب تشريها. وهاد les crèmes عندنا هادي مع هادي. هادي c'est une crème، قراو مليح، réparating، هادي c'est une crème hydratante و même temps تريباري لكم وتصلح لكم. C'est-à-dire تبروتيجي لكم la peau اللي راهي fragilisée، la peau اللي راهي تعرضت بزاف للحبوب، للتصبغ، للشمس، راهي fragile. حنا نقولوا حاجز البشرة راهو مدمر تاعها، OK، حاجز البشرة تاعها راهو مدمر. هذه تعاود تقوي لكم حاجز البشره، تبقى هذيك سطح البشرة تقوية لكم، يرجع ماشي تمتم يحمر، تمتم يدير الحب شغل fragile، non، يرجع يقاوم كما نقولوا حنايا واش كاين من برا، من المحيط الخارجي. Donc c'est une crème hydratante au même temps معالجه، وحنا نقولوا مقويه لحاجز البشره. فيها 75 ml، كبيره، شوفوا في عندكم، دارت 400 الف la crème هذه، هاي لك كبيرة la crème، دارت 400 الف. ما عنديش منها تاني بزاف، دارت 4000 دينار. اللي راهي حابة تعالج حاجز البشرة المتضرر تاعها وتعاود تقوية وترجع له النضاره، هاي لك ننصحك به، 400 الف البنات، رائعه. اما هادي وهادي c'est la crème Cica اللي كنت نبيعها بكري، شفتوا هذيك الباطه الزرقاء؟ باطه زرقاء، هذيك la crème Cica، برك عاودوا داروها في tube، في عود ما يديروها في باطه داروها في tube. Une crème réparateur، معالجة ومرممه للمشاكل البشره، فيها الزنك، وحنا هدرنا على الزنك. اي منتج فيه الزنك يعالج لكم المسامات ويعالج لكم التصبغ ويعطيكم النضاره. وين كاين الزنك؟ للشعر يقوي الشعر، للتفارتين يطول التفارتين، ولا la peau يدير لكم علاج جميل جدا. هاوليك دارت 350 الف، وهدية كيف كيف دارت 350 الف، زايد عليها حاجة اللي فيها crème solaire plus 50. معناتها لا شريتي هذه ما تحتاجيش crème solaire، هذه راهي فيها crème solaire. وشنو هذه؟ ديريها في النهار، هذه تقدري ديريها في النهار وفي الليل parce que ما فيهاش la crème solaire. وهذه فيها la crème solaire، ديريها غير في النهار، ما تقدريش ديريها في الليل parce que la crème solaire ما نديروهاش في الليل ونرقدوا بها، d'accord؟ Donc هذه هذه هي نفسها هذه، برك هذه زايدين لها la crème solaire، OK البنات؟ Donc هذه ديروها في الليل وهذه ديروها في النهار، ما لازمش ديروها في الليل parce que فيها la crème solaire. بصح هذه تقدروا ديروها في النهار وفي الليل، بصح كي تشري هذه لازم تشري la crème solaire، OK البنات؟ دارت 350 الف، سعرها في متناول الجميع. C'est une crème مغذيه، مرطبه ومعالجة لجميع مشاكل البشره. هذه c'est une crème DS. واش معناتها reduce squale؟ واش معناتها اللي عندهم؟ Donc هذه يا حبيبتي diminuer les squames، d'accord؟ J'arrive ma fille. هذه اللي عندهم، بعيد الشر عليكم، psoriasis، صدفيه في la peau تاعهم، ليكزيما، القشور. شتو مع السخانه واش يصرى la peau تاعنا؟ تنشف، تطرطق، تحسيها مقرقشه. هذه فيها واحد المادة داخل squame، تعاود ترطب لكم، ترجع لكم la peau تاعكم طريه، وتعالج لكم بعيد الشر l'eczéma، ال psoriasis والقشور اللي راهم في la peau تاعكم، OK؟ هذا علاج من الاطباء، OK، sous contrôle des médecins، d'accord البنات؟ هادي تندار صباح وعشيه، راهي حابة تعاود ترجع الرطوبة والحيوية والتغذيه تاع la peau تاعها. Le prix تاعها راهو في متناول الجميع، le prix تاعها راهو 380 الف برك، 3800، 380 الف، وانت عالجتي ورطبتي وعاودتي غديتي ورجعتي الحيوية تاع البشرة تاعك. ننصح بها بزاف دوكا هذه في الصيف البنات، حتى اللي تقدر دير شوية في يديها ودير هكذا باش la peau تاع يديها تقعد طريه، فهمتوا؟ دارت 380 الف. هاي لك، ديروا capture. غنية بال eau thermale، غنية جدا بالمياه الفيتامينيه، كاين يقولها المياه البخاريه، OK؟ Alors دوكا اللي عندهم كحوله marron تحت عينيهم، les cernes، le caféine راهو disponible 390 الف، زائد المنتج مغربي رائع تاني تاع les cernes، بعد نوريه لكم، دار 650 الف. هذا منتج فرنسي Ordinary، الكافيين، d'accord، القهوة في الداخل، à base de قهوه، يعالجكم الكحوليه تحت عينيكم. Le prix كان 450، راهو 390. 90,000 فقط. علاج رائع لمدة 3 اسابيع، هو un traitement de 3 mois، بصح انت في 3 semaines، 3 اسابيع الاولى تشوفي un bon résultat تاع les cernes كيفاش يبداو يبيضوا تحت عينيك. يندار صباح، عشية وفي الليل، 3 مرات في النهار. في منتوجات نيفيا عندي هاد les deux اللي ديما نخدمهم، اروع منتوجات تاع نيفيا. donc المنتج anti-rides à base de Q10. واش معناتها Q10؟ انا نفهمكم، ما تخافوش. هو عبارة عن انزيم تفرزه الجسم في البشرة. قد ما يكون هاد les Q10 بزاف، البشرة تاعنا تكون مزبوطة، تكون شابة، تكون en bonne santé. c'est des enzymes. donc هاد les enzymes داروها داخل هاد البومادا باش يقوى لنا في la peau تاعنا، و la peau تاعنا يولي فيها un éclat، activation d'éclat، parce que فيه ال vitamine C داخل، فيه تشينا زائد anti-rides داخل. هذا يندار صباح وعشيه، OK. وهذه c'est une crème hydratante نيفيا، d'accord، بمواد طبيعية 99%، غنية جدا بالمواد الطبيعية، ما تخافوش. bio ماشي 100%، 99% هما يكتبوا، 1% برك داروا فيها شوية منتجات كيميائية كما يقولوا هما chimiques، voilà. donc هذه c'est une crème hydratante، كريمة ترطيب رائعة لعلاج البشرة وترطيب البشره. دارت 280، هذه l'original 280. مش نهضر على اللي تخدموا في السطيف والعلمه ياك وعين فكروا، نهضر على اللي راهم يهبطوا لي كابا البنات، d'accord. البنات داروا 280، 280 les produits تاع نيفيا. واخر كريمة عندي هي كريمة الخاصة حاشاكم بالمؤخره، اللي عندهم جفاف تاع المؤخره، فيها الحب، حرشه، كحله، ماشي جاية lisse، ماشي شابه، ماشي مزبوطه et tout. c'est une crème spécialement للمؤخره، voilà. ريحتها شابه، تندار صباح وفي الليل في المؤخره، وتدهنيها، تبقاي 3 دقائق وانت تدهني فيها وديرها المساج دي المؤخرة تاعك. ال prix تاعها في متناول الجميع، دارت 300 الف البنات. هذه la crème هي معروفة بزاف للمؤخره، اللي حابة المؤخرة تاعها ترجع شابه. يا اختي جا الصيف، اللي تحب تلبس في الدار deux pièces ولا les shorts هذوك échancrés، les بينونس، لي المؤخره، ولا يعني المؤخرة تكون شابه رطبه تبرق. elle est magnifique هاد الكريمه. عندنا هذا حليب الجسم، فيها 250 ml، هذه للجسم، فيه ال vitamine C وفيه ال Q10. اللي عندهم la peau تاعهم ناشفة ومرهله، ماشي مزبوطه، شغل بداوها الترهلات، OK، هذا يزبط لكم la peau تاعكم، يغذي لكم la peau تاعكم ويرطبها لكم وينحي لكم تصبغ، يعني يضوي لكم la peau تاعكم، parce que معمر بال vitamine C وال Q10، OK. هاي لك plein de vitamine C البنات، تندار للجسم، حتى المنطقة الحساسة ديروها لها باش تضوى لكم وترجع رطبه. donc هذا ما عنديش منه بزاف، هذا طرف ما داوه كاع les cosmétiques و les pharmaciens، قعدوا لي وقيله ثلاثة حبات برك الاخرين. ال prix تاعو في متناول الجميع، 250 الف l'original. راهو يقول لك dans 10 ايام تشوفي امر عجيب في la peau تاعك كيفاش تولي لك، تشد لك l'hydratation، ترطيب 48 ساعه، يومين، و la peau تاعك رطبه حنينه. voilà، هذا اللي صحت لها بصحتها، نقولها انا ديت وحده، والاخرين اللي صحتكم نقول لك à l'avance بصحتك، parce que هايل تاني، دار 250 الف. عندنا هاد la crème اللي دارت 300 الف، une crème hydratante à base de l'acide hyaluronique و des ingrédients bio، طبيعية، ترطيب 100%، يدخل داخل خلية وداخل البشرة وداخل المسامات، يرطب من الداخل ويخرج للبرا، d'accord. فيها فيتامينات الحوت، voilà البنات، وفيها 125 ml، يعني كبيره، ب 300 الف برك البنات، ترطبوا بها la peau تاعكم والجسم تاعكم، d'accord. ت protéger، ترطب وتغذي، 3 في 1، testée sous contrôle dermatologique. هاي لك البنات pour la peau sensible، يعني اللي عندها la peau تاعها sensible وحساسه، واللي ديرها فيه و la peau تاعها تحمر ما الى غير هذا وما تحمل حتى كريمه، نقول لك هاد la crème علاج تاع la peau sensible تاعك، حتى في le corps تاعك. هاي لك في le corps تقدري ديريها، حتى les bébés يقدروا يستعملوها، اللي عندها un bébé ولا تقدر تستعملها معاه، ولا les enfants، ولا خلوها لكم كيما تحبوا حبيبات قلبي. هاي لك 300 الف. اللي راهي تعاني بزاف من القشره، مش نهضر على التساقط ولا non، نهضر على القشره. القشرة. القشره. عندي هذا الشردس هاوليك مكتوب بالفرنسي ماشي تاع العرب، دوك نجيب لكم تاع العرب. الصبر وقيله عندي وحده تاع هنا شريتها هنا من شراقه، هاني لقيته ولا لقيته. هاو تاع الجزائر كيفاش يجي مكتوب بالعربية هاوليك، وهاو تاع فرنسا l'original، ماشي كاع كيف كيف. donc عندي l'original دار 150,000 البنات. اللي عندها القشرة ليها لولادها الحمد لله، ليها لولادها رجالها بناتها ولا، هذا يقضي لكم على كاع القشرة والتينسنس اللي في la peau تاعكم، اللي في شعركم، يعني اللي في الجدره تاع شعركم. voilà دار 150,000 l'original. اما اللي صبغت شعرها وراهي حابة تحافظ على اللون، مانيش نهضر على التساقط ولا تساقط c'est shampoing سيدر ما الى غير هذا، من بعد نوريه لكم. يعني نهضر على اللي صبغت شعرها باش تحافظ على اللون، d'accord. اللي صبغاتو هاوليك يحافظ لكم على لون الشعر تاعكم، يعاود يرجع لكم حيوية. تغسلي تخليه 10 minutes وتعاودي تغسلي، la couleur تولي تبرق، on dirait دوك عاودتي صبغتيها، d'accord. هذا دار 150,000 l'original، وهذه كيف كيف دارت 150,000. اللي حبت تحافظ على لون، اللي دايرة les mèches ولا بالياج ولا صبغة شعرها ولا، ننصحك بواحد من هادو، ما دار 150,000 البنات. اللي حابة gel douche لرجالها تاع الرجال هاوليك، ولا لوليدها، ولا حابة تقلش وليدها هاوليك البنات، 150,000 gel douche حر original للرجال فقط البنات. voilà. اما هذه قعدوا لي زوج حبات الاخرين تاع Yves Rocher، اللي عندها voilà الجدره تاعها تحرقها، ديرلها قشرة، ديرلها psoriasis، شغل ماشي نقية. واللي حابة تسمعوا مليح، شوفوا هذه تفهموا، activation de circulation du sang، تقوي الدورة الدموية تاع شعرها باش شعرها يولي ينوض، يولي ما يطيحش، شعرها تولي خشينه. هاوليك السعر في متناول الجميع، 200,000 برك، وانتي عاودتي رجعتي الحيوية. وفوق هادشي كاع يرجع لك شعرك شباب ورطب. ديريه خليه 10 دقائق ومن بعد شلي شعرك ورجعي لي الخبر يا مدام كيفاش يولي شعرك. de la marque Yves Rocher تاع فرنسا. voilà madame، هادو عندي منهم زوج حبات برك تاني، روعه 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 روعه. après-shampoing رائع للشعر. هادي زيت الارغان، voilà هادي هي. عبالي تبان ماهيش تبان. زيت الارغان، sérum à base de زيت الارغان، تاني قعدت لي زوج حبات الاخرين، دارت 200,000 حره original. voilà. وعندي اخر حاجة البنات، بسم الله ما شاء الله، هما les masques تاع الشعر. les masques تاع الشعر 300,000، كاينه تاع Sephora، كاين غير les marques تاع فرنسا ما تخافوش. هامليك يرطبوا لكم، يغديو لكم، يرجعوا لكم شعرها شباب. اللي ماهيش حابة تكسر راسها في الجبيد تاع الشعر وتمشط شعرها كلش، ديريه 10 minutes ويولي شعرك يا مدام يزغد وحده، ودعي لي دعوه خير. هذا c'est un masque تاع الشعر تاع فرنسا، داروا 300,000. les masques ما قعدتش بزاف عندي، باقي واحد 10 حبات ولا تاع les masques تاني داوهم عليا كاع les cosmétiques الله يبارك. les masques تاع الشعر انا تاني ديت زوج les masques تاع الشعر، بصح ما نستعملش بزاف، انا نستعمل تاع المغربي. الماسك تاع الشعر تاع المغربية تاع المروك هايل بزاف هايل، قلت لكم فيه les ingrédients تاني هايلين، وهذا فيه les فيتامينات. donc اللي تقدر تشري زوج ثلاثة أربع انواع تاع les masques تاع الشعر وتبدل بيناتهم encore mieux. هدرنا على التنويع تاع les marques للبشره ولا للشعر وشنو هي الفائدة تاعو. OK البنات، واخر حاجة نختم بها la vidéo تاعي حبيبات قلبي هي la marque Ducray. c'est un shampoing OK فرنسية 100%، هايليك de laboratoire français de هايليك قراو made in France Paris. هادي شامبوان واش دير؟ ترمم لكم وتعالج لكم الشعر ال abîmé المتضرر، اللي طرطق، اللي تحرق، اللي تكسر، اللي ينشف، اللي راه طالع في السما، اللي ما يشدش بلاصتو، اللي تجي تجبديه ديما طالع في السما، ماشي رطب، ماشي ما قلت لكمش تساقط ولا non، شعرها ماشي شباب، حابة تعاود ترجعو شباب. voilà Ducray هادية وتحبس لكم شوية التساقط، واحد 50% تحبس لكم تاع التساقط. هذه Ducray دارت 400,000 البنات. هاي c'est une très grande marque، اكبر ماركة فرنسية للشامبوان في فرنسا. OK اما هادي non، هادي spécialement للشعر، بصح سمعوا مليح، ماشي الشعر، la cuir des cheveux، c'est-à-dire الجدره. هادي تنقي لكم الجدره. هذه تنقي لكم الجدره، تحبس لكم الحكه، تنحي لكم الاستنسنس والقشره. OK، زيد لكم la circulation du sang تاعكم في كما نقولوا حنايا هذوك تقابل المسامات اللي يكونوا مغبرين ما يتنفسوش مليح كاع. هذه spécialement للجدره اللي راهي حابة شعرها يولي قوي شباب ما يطيحش، الجدره تبرق ماشي معفنه. ننصحك بهدايا، وفيها 400 ml، يعني prix تاعها la quantité تاعها قريب نص لتر، دارت 350 الف البنات. تشد لكم une année، عام complet، مخدومة بزيت الورد. voilà البنات، وبمستخلصات الورد ومستخلصات الطبيعيه. اللي راهي حابة تداوي la cure اللي هايلك، اللي عندها جدره تاع الشعر sensible بزاف متضرره وديما عندها فيها المشاكل، ننصحك بهذا النوع تاع الشامبون. وبهذا نكون ختمت la vidéo تاعي ان شاء الله. اللي حبت اي حاجة تطلبها، في اول تعليق ال commentaire الاول رقم الواتساب ورقم الانستغرام تاعي تلقاوه. capture écran ولا سمي لي واش راكي حابه، ولا روحي قولي لي شنو هما المشاكل تاعك، وانا كاستشاريه العناية بالبشره راح نعاونك ونعطيك روتين اللي يليق بك. وما تنساوش البنات، كاين فيديو 2 تاع المنتوجات المغربية راح ينزل مع هذا. نحبكم، سلام.